سلام الله عليكم. مرحبا بكم من منحلي. الجو مشمش، النحل نشيط، حبوب اللقاح بكثرة ولله الحمد. تاريخ اليوم 27 شهر 1 2020 الأربعاء. كما تلاحظون النحل السارح يجمع حبوب اللقاح من الطبيعة كما تشاهدون. إخواني النحالة، الله يسهل علينا وعليكم هذا العام إن شاء الله، يكون الخير موجود. يعني النحل يقوم بحركة نشيطة جدا جدا. سبحان الله. طبيعة رائعة ما شاء الله.